أهلا بيكم في قناتنا. النهاردة بنكمل حكاية المقاتل لو، وفي أول مشهد النهاردة بنلاقي كانديس بيقتل وحش عملاق لوحده بكل سهولة، وبنلاقيه بيقول لنفسه إنه وصل لقوة مقاتلين الحرب. وفي اللحظة دي ويليام بيكلمه وبيقول له إنه لو مركزه عالي في التقييم وإنه قرب يحطم الرقم القياسي بتاعه. ولما بنرجع للو بنلاقيه في برج التدريب، وبنشوف باقي زمايله بيتفرجوا عليه وهو بيحارب وحش التنين المدرع، وبنعرف إن لو مركزه عمال يعلى كل يوم عن التاني. وفي آخر اليوم لو بيوصل للمركز ال102، وبنلاقي زمايله بيقولوا إن لو أكيد هيكسر ال100 خلال يومين. بعد كده كانديس بيوصل وبيحذر لو وبيقول له يوقف اللي هو بيعمله. ولما بيمشي ويليام بيروح للو وبيقول له إن بكرة كانديس هيروح يتقدم لجو جينج، وإن مفيش حاجة لو يقدر يعملها علشان يوقف الخطوبة دي، علشان هو من عامة الشعب وعيلته مش مهمة. ولما ويليام بيحط إيده على كتفه لو بيتعصب وبيتني دراعه وبيقول له إنه تقييمه هيفضل يعلى، وفي الآخر هيعرف يتجوز جو جينج. في نفس الوقت بنلاقي كانديس راح أوضة الجاذبية يتدرب، وبنلاقيه بيفكر في كل الضغوط اللي عليه علشان يحافظ على اسم عيلته وكل الحاجات اللي هو مضطر يعملها غصب عنه. وبنلاقيه بيفكر ان ارتباطه بجو جينج هو عبارة عن جواز مصلحة. ولما بنرجع لجو جينج بنلاقيها بتحاول تكلم لو ولكنه مش بيرد وهي بتزعل، واخوها بيقول لها انها لازم تنسى لو علشان هو ممكن يموت في اي وقت. وكمان بيقول لها ان جدهم كبير العيلة قرر انها هتتجوز كانديز علشان يحافظوا على مكانة العيلة. وجو جينج بتعيط لما بتسمع كلام اخوها، ولكن في اللحظة دي لو بيتصل بجو جينج والاتنين بيتكلموا عن مشاكلهم وبيقرروا انهم يحاربوا علشان يعرفوا يبقوا مع بعض. بعد كده بنرجع للمخيم وبنلاقي كل المقاتلين متوترين علشان التقييم النهائي بيبقى فاضل له 90 دقيقة. وبنلاقي ويليام بيهني كانديس على مهارته وعبقريته، ولكن لو بيظهر في اللحظة دي وبيتحدى كانديس وبيقول له ان لو قدر يحطم الرقم القياسي بتاعه، فكانديس لازم يروح لعيلته ويقول انه مش عايز يتجوز جو جينج. بعد كده لو بيدخل البرج الافتراضي وبيبدأ يحارب تنين مدرع بكل قوته وبيعرف يقضي عليه، بس فجأة بيلاقي قدامه 4 تنانين مدرعة وبيبقى قلقان انه مش هيقدر يقتلهم في الوقت المحدد، وبيسمح لنفسه انه يموت كذا مرة علشان يتعلم من كل مرة بيموت فيها ويغير اسلوب القتال بتاعه. وفي الاخر بيضحك على التنانين وبيفتح فتحة في الارض وبيوقعهم فيها وبيغرقهم كلهم في حمم بركانية. وبالنصر ده لو بيعلى للمركز ال68، وبكده بيكسر رقم كانديس في أول شهر ليه في المخيم، وكل المقاتلين بينبهروا والعالم كله بيتكلم عن لو وعن تقييمه الجديد. وبنلاقي نينا بتقول لكانديز إن جو جينج هيساعدهم يقتلوا لو. بعد كده في المخيم بنلاقي المقاتلين متجمعين وبيعرفوا ان هونج قرر يعمل مسابقات سوبر نوفا علشان يحدد مين المقاتلين اللي يستحقوا تدريبات زيادة. وبنعرف كمان ان الفايز هيكسب 9 بدل قتال جديدة ومجموعة كتب قتالية وسلاحين جداد و10 مليار دولار وإزازة صغيرة فيها دم تنين علشان يزودوا قوتهم مستويين. وبنعرف كمان ان المسابقة هتبقى عبارة عن قتالات فردية، وهيتم الاستقصاء من خلال القتالات دي لحد ما هيفضل آخر 16 مقاتل، وال16 دول هيكملوا للنهائي. بعد كده بنشوف لو هو عمال يغلب مقاتل ورا التاني لحد ما بيضطر يواجه شاروا، وهي بتطلب منه انه ما يمسكش نفسه ويواجهها بأقصى سرعة. وفي القتال شاورا بتبين قد ايه هي اسرع من لو، وكمان مهاراتها مع السيوف بتبقى اقوى، وهي كمان بتعرف تستغل البيئة اللي حواليها لمصلحتها. والمرة دي بتكون البيئة عبارة عن مدينة عصرية، وبتخبط شاحنتين ببعض وبتوقعهم على لو، وفي الاخر هي بتكسب في الماتش بتاعهم. بعد الماتش شاورا بتروح تمدح لو على تحسنه وبتبقى مبسوطة بنفسها، ولكنها بتتضايق لما بتعرف ان قتالها الجاي هيكون مع كانديس. وفي القتال بين شاورا وكانديس بنلاقيها بتحاول تستغل البيئة حواليها وسرعتها ضد كانديس، وبتحدف عليه شجر وسيوف وبتزود سرعتها، ولكن كانديس بيقاوم كل ضرباتها وكمان بيزود قوته فجأة وبيغلبها بكل سهولة وهو بيضحك. بعد كده بنشوف جانيت بتحاول تغيظ كانديس وبتقول له انها هتشجع لو لو هما الاتنين اتواجهوا في النهائيات، ولو بيقول لها تسيبه في حاله. بعد كده بنشوف شانج فونج وهي بتتفرج على لو وهو بيتدرب علشان يقاتل كانديس، وبتقول له انه مش هيعرف يغلبه علشان كانديس اقوى بكتير. فلو بيقول لها انه هيعوض ضعفه الجسدي بقوته الروحيه، ولكن شانج فونج بتقول له انه عمره ما استخدم قوته الروحيه غير علشان يواجه وحوش، وانه مش هيعرف يتعامل لما يجي يواجه مقاتل زيه. وبتقول له انها تقدر تساعده يغلب كانديس، ولكنه هيضطر يتعلم طريقه القتال الرعديه الرابعه في وقت قصير جدا. بعد كده بنشوف لو وكانديس وهم بيغلبوا كل خصومهم في القتالات الفرديه، وفي الاخر ما بيفضلش غير انهم يواجهوا بعض.
وفي اليوم اللي قبل القتال بنكتشف ان لو ما تمكنش لسه من طريقة القتال الرعدية الرابعة. ولما بنرجع لكانديس بنلاقيه بيكلم نينا واللي بتقول له انها تقدر تخترق نظام المسابقة والعالم الافتراضي، وتقدر تخلي لو يحس بكل اصابة هيتصاب بيها اثناء معركتهم علشان كانديس يقدر يغلبه بشكل اسرع. بس كانديس بيعترض وبيقول لها انه مش هيعرض حياة مقاتل للخطر علشان مسابقة، وبيقول لها انها ممكن تقتله بعد المسابقة لو عايزة، وبيصمم انه لازم يغلب لو بنفسه. وبيقول لنينا انه ممكن ألاعيبها دي هي اللي خلت ابنها يثق في نفسه زيادة عن اللزوم، وده اللي خلاه يتقتل. فنينا بتتعصب وبتقفل السكة في وشه. وتاني يوم بنلاقي الطلاب كلهم بيتناقشوا في حوار المعركة المنتظرة بين لو وكانديس. في نفس الوقت بنلاقي لو وكانديس بيدخلوا العالم الافتراضي علشان يبدأوا الماتش بتاعهم. ولما بنرجع لنينا بنلاقيها بتقول لجوزها انها طنشت طلب كانجيس، وانها قالت للمخترقين بتوعها انهم يلعبوا في مؤثرات العالم الافتراضي. بعد كده بنرجع للقتال وبنلاقي ان لو مش عارف يسدد اي ضربة في اتجاه كانديس، وبيبان انه بيعاني. ولكن كانديس مش بيبقى عنده اي مشكلة انه يضرب لو ويشوطه من مكان لمكان. وبيبان كمان ان كانديس مش بيبذل اقصى جهده في المعركة دي، فلو بيضطر يستخدم قوته الروحية وبيمشي على طول المبنى. ولكن كانديس بيعرف يعمل زيه باستخدام مهارة التوازن. والدقيقة بيبان ان لو هيقدر يصد ضربات كانديس، ولكن كانديس بيستخدم مهارته في التوازن علشان يستغل قوة لو ضده. وفي اللحظة دي تأثير تلاعب نينا بيبان، ولو بيحس بوجع رهيب وبيفقد تركيزه. وفي اللحظة دي كانديس بيضربه بسيفه وبيقطع له دراعه، وطبعا كل المتفرجين بينذهلوا باللي بيحصل. وكانديس بيحس ان اللي بيحصل ده نتيجة لتدخل نينا، فبيوقف هجوم لحد ما الاختراق يخلص. وبنعرف انه بيستمر لمدة 30 دقيقة. بعد كده لو بيقوم وبيصمم يكمل قتال بالرغم من ضعف موقفه، وبيستخدم قوته الروحية علشان يعوض خسارة دراعه. والاتنين بيتنازعوا تاني، وكانديس بيعرف يصد كل ضربات لو لحد ما فجأة لو بيعرف ينفذ حركة قوة الرعد الرابعة وبيغلب كانديس. وبعد الماتش لو وكانديس بيقعدوا مع بعض على تمثال راس التنين، وكانديس بيقول للو انه بيحترمه ولكنه مش هيرحمه لو تواجهه تاني. ولما بنرجع لجو جينج بنلاقي اخوها بيقول لها انها مش هتضطر تتجوز كانديس علشان لو غلبه في اخر ماتش. وجو جينج بتفرح وبتبعت سلسلتها لو علشان تشكره انه وفى وعده ليها. بعد كده بنلاقي لو بيطلب اسلحه جديده بمناسبه انتصاره، وبيتفاجئ لما بيلاقي ان شانج فانج والمدرب يانج هم اللي بيوصلوا له اسلحته الجديده، وبيفهم ان الاسلحه دي قوتها بتطلب حراسه مشدده. وبعد ما لو بيجرب اسلحته بيقرر يحقن نفسه بدم التنين، وبيحس بألم رهيب جدا في صدره، وقوته الروحيه بتخرج عن سيطرتها وكل حاجه في الاوضه بتبدا تطير. ولو بيحاول يقاوم بس في الاخر بيغمى عليه. وتاني يوم لو بيصحى نشيط وحاسس انه اقوى، وبيقرر يختبر قوة لكمته، وبيلاقيها اقوى 3 مرات عن اخر مرة قاسها. وبنعرف انه دلوقتي يعتبر مقاتل حرب مبتدئ، ولكنه لو قتل وحشين من العيار التقيل قوي لوحده هيعتبر مقاتل حرب بشكل رسمي. وفي المخيم بنعرف ان المقاتلين بيجهزوا نفسهم انهم يروحوا للقارة الشمالية علشان يقتلوا وحوش خطيرة هناك. في نفس الوقت بنلاقي بولبوليسين قرر انه لازم يواجه لو بنفسه، وبيقول لمراته انه هيعمل له فخ في القارة الشمالية، وهي بتقول له انها هتبعت معاه مقاتلين حرب تانيين احتياطي. ولما بنرجع للو بنلاقيه واقف في المخيم بكل ثقة، وبنلاقيه بيفكر انه دلوقتي يقدر يواجه اي حد يقف في طريقه. وبكده يكون انتهى جزء مسلسلنا اليوم. ما تنسوش تدعمونا وتعملوا لايك وسبسكرايب للقناة علشان ما يفوتكوش فيديوهاتنا. سلام.